ابعتي لنا السويق. سايق السيارة. لو سويق الذهب. سايق سيارة الذهب. لو اللي جنبه، لو اللي جنبه. ولا اللي جنبي هين هين. لا تعيطي عليه، هي سويق محترم. لا تؤاخذينا خيا، من سويق ذهب انت اخذنا من وقته، لو بعرف خليته يحكي الحادث اول شيء. قولي لنا شو الموضوع بالحادثه بالتفصيل وهلا معه. شوفي بارون، هذا الليل بيجي بعد صبح بيطلع وين بيت تبعه، مرة تبعه جرار جر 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 جر، هلا بعد يقدر ومخل داب الداب ملا بلبه بيجيبوه لصغير، راح محل تبعه فتح محل تبعه، فات مرة بنته شلخ سناره بده يبيع داب تبعه، فات سلته على راس اصبعته هو ملخص دقيق بيشوف خلو ملخه من تبعه شلخه من تبعه، طريق فرانكو خيس كشف اورا تبعه اشكنه علنا والله. صعبة صعبة صعبة. شو هي صعبة؟ ها؟ شو هي صعبة؟ هلق مومونية بتوكل جنبه بصل. هي هي أصعب. أرمني بده يفهم كردي بالعربي. وين رحتي وين؟ أنا أول كلمة ما فهمت عليك. يواش يواش. عربيته زعيف أنت. لا لا عربيته زعيف، يواش يواش. كلامه واضح صريخ. ها؟ هو كلامه واضح صريخ. هو كلامه واضح صريخ. مين هو؟ عقوب. في معك حدا يعني؟ لا هو عقوب، هو عقوب. ايه مين عقوب؟ هو عقوب. انت اسمه عقوب؟ عقوب. إيه ليش ما عذب حاله عم بقول هو عقوب؟ ليش بروح لهنيك هو عقوب؟ لا ما بيروح. ايه لا هو يعني لا سهلة سهلة. عقوب مين عقوب؟ مو انت عقوب؟ انت عقوب. انت عقوب واضحة. خدي يا واش واضحة عم يضربوا يا واش يا واش. عقوب مو انت؟ انت عقوب. انا ايحو، انت عقوب. انا ايحو، قولي انا عقوب. انا عقوب. ايوه ايوه يا واش. انا عقوب. هلق بعلمه عربية على مزبوط. هو هلا ما بيطلع معه، شوي شوي بده يتمرن بصير بيطلع معه. ايه ايه على كبر، يعطيك العافية. المهم عقوب، اشبه عقوب؟ عقوب بيطلع بيجي ليل بعد صبح، بيطلع وين البيت تبعه، مرة تبعه ليل بيجي بعد صبح؟ ليل بعد صبح بيطلع هو. إيه بيطلع هو على الشغل هو. ليل بعد صبح؟ ايه ليل بعد صبح. صبح بيجي بعد الليل. ايه نفس شيء، صبح ليل، ليل صبح نفس شيء. نفس شيء؟ ليل بيجي بعد صبح بيطلع وين البيت تبعه، مرة تبعه جرار جر جر جر. يا وش يا وش، كلمة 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 كلمة. لسه بيطلع من بيت تبعه، ليل بيصير تبعه، بيجي بيطلع من تبعه، العم يضربك. بده بفهم الكلمة، مو كله تبعه تبعه تبعه. بده بحكي مثل العالم، شيلي تبعه على طرف واحكي مثل العالم. بده بفهم عليه له. طيب بارون، هلا بدي ادلك قصة من اول. تفضلي. ادلك قصة من اول، هذا الليل بيجي بعد صبح بيطلع وين بيت، مرة تبعه جرار جر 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 جر. مرة مين؟ مرة مين؟ مين مرة؟ مرة تبعه هو عقوب. لا لا مو مرة، هو عقوب تبعه. مرة هو عقوب؟ انت مرة يعني؟ بارون ايخو، ركزي معي. مين خيا؟ بارون ايخو. ايخو؟ ايخو؟ منين جبتي نقطة قد الجحش حطيتي فوق خيا؟ ايخو؟ ايحو ايحو. تعلم ايحو، ما في عنده اح. اح اح قولي. اخ اخ. طيب بارون، مرة تبعه هو عقوب. هو عقوب. يعني مرتك. يعني ما بقول مرة تبعه، بقول انه مرتي. عرفتي؟ يعني انه مرتك. بارون، هذا الليل بيجي بعد صبح بيطلع هو ببيت تبعه، طلعت مرتك قلت لها بعد هيك هذا بدي لك. وين طلعت مرتي ولك؟ طلعت مرتك انت. بارون انت قلتي ولي طلعت مرتك. مرتك مو مرتك. مو مرتي. يا ربي طولي صبري يا ربي. مين هي صبري؟ صبري هو عقوب جوا، هو عقوب في جوا صبري. صبري صبري. يعني مو جاي لحوله؟ بارون هو عقوب. ايه جوا هو عقوب في جوا صبري صبري. ما شاء الله عائلات. فيها جواته صبري. لا سيدي، يعني هم هو لما كان جوات المحل. ايوه. أجب كان صبري شو اسمه خيا؟ أجب. مو أجب. أجوب. أجوب أجوب. ايوه هي. أجوب ايوه. أجوب شوية sorry يعني لأنه ايوه. يعني انت على ايش عم بتضحك انت؟ انا ما عم بضحك. هو الزلمة يقول اجوب ارتجل وضح، انت على ايش؟ يعني على دوره الكويس؟ طول بالك سيدي. رجع ما يدربه. اجوب. هو لما كان جوات المحل ايوه كان صبري واقف له برا. صبري قال لي وياه شريكه قبل ما يهرب ركب الطريزينة وهرب صبري. ايوه. ايه حط الغنم المهرب وخذاه. شكرا على الايضاح. ايه يا اجوب. عقوب عقوب. عقوب عم بمزح معه مشان هيك. يا وش يا وش وحده وحده مشان نفهم عليه. ايه قصة من اول. من اول. هذا الليل بيجي بعد الصبح بيطلع وين بيت تبعه، مرة تبعه قرار قر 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 قر، قال له بعد دور ومخل داب، الداب ملا بلبه بيجيبه ولا صغير، رام مخل تبعه فتح مخل تبعه، فات مرة بنته شلخ سنارة بده يبيع داب تبعه، فات سلته على راس سبعته، هو ملخص دقيق مش كله. فت شلون؟ سلته على راس سبعته. سلته على راس سبعته؟ شلون هاي ما عنده جسم يعني؟ لا جمات جمات. مين؟ جمات جمات. جماتس جماتس شوي لك. سمعون؟ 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 نعم سيدي نعم. جماتس جماتس شو؟ سيدي يعني هو لما طلع من المحل ايه كانت مطينة قدام المحل. ايه لاني نازله المطر وبيطين. ايه قام هو نط وجمص وجبس بالطين جبص جبص. هي جبص جبص بالطين. نعم. ايوه ايوه. لا تؤاخذينا خير. بارون. طلعتي من الطين؟ لا لا مو طين، هذا كوخ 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 كوخ. تعال هون لك. تعال هون. كوخ. شو كوخ؟ كوخ. انت عندك خرمية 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 خرمية. بس مو كتير. شو هي كتير بارون؟ يعني 100 مو كتير؟ لا لا مو 100، خرمية. لا عم يدربك. خرمية. عم يدربك. ليش ما يضربني؟ ها؟ ليش؟ هك شوي. ها يعني حرامي. خلال عليكي. خلال عليك وعلى خلفك. لا عم يضربه. لو فهمنا عربي ضعيف بس بسب علينا كمان. لا ما بيسب. لكن خلال عليكي. لا خلال عليك ولك. لا عم يضربه. لا يا ربي تولي صبري يا ربي. ان شاء الله ما بتول صبري، ان شاء الله هيك بتصير له. طيب بارون. خلصينا من شهودة تبعك لو؟ عرفتي انت هذا عرفتي عرفتي. خرامي. خرامي عم يضربه، طلعت ريحة المشهد كلهم. ايه. فات مرة بنته شلخ سنارة بده يبيد تبعه، فات خرامي هو ملخص دقيق بيشوف خلو ملخم تبعه شلخم تبعه فريف راكوخيت كشف عورة تبعه اشكنا علنا والله. خيا مشون ما بأخره. انت الحرومي سرق منه شيء من دكان سويق تبعه؟ كان واعد سؤال. عربيته ضعيفة. أنا عربيته ضعيفة؟ أنت هو عربيته ضعيفة، عيدي لي سؤال. الحرومي سرق منه شيء؟ يعني منه من محله، أنت محل أوجوب انسرق منه شيء؟ قولي يا لا شو. هو ما في زن سوء بالله، هو إذا هو سازن فيها لا بيقطع رزقه تبعه هو. ما بيصير. تعي علمينا أخلاق بالمرة. حرام. هو السؤال واضح. أجوب. سؤاله واضح واضح، ما فيه شيء، عم بقول لك أنت لا تحكي له شيء، سرق من محلك شيء قول له لا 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 لا. يا واش بس أوجوب هلق بجي. بس بشوف سيوت اللواء شوي وبرجع لعندك. يعطيك العافية، لا تواخذينا. الله يعافيك يا سيدي. لا تواخذينا خيو. سيدي والله نحن بلوكي ما كان مشي التحقيق. والله العظيم. تفضلي قادي محلي، شرفي شرفي. شرفي قادي محلي. انا والله من شان قلبك. لا لا تخوفي، مركب شمبرير، لا تخوفي، لا وين مش قلبي. تفضلي قادي محلي. عفوا سيدي والله. تفضلي قادي محلي. عمرك سيدي. عم يدربك من غير شيء ما بتول. ايه خيا. سؤال دخ صريخ مثل ما بقول. حرامي سرق منه شيء؟ قولي يا ايه يا لا. يا يا لا. وحده منه قولي ايه ولا لا. إيه لا إيه ولا لا. يعني شو هو ما عرفت عليكي بارون؟ شو ما عرفت علي؟ لانه ما عرفت علي، لانه ما بعرف ايش عم بحكي انت. مرة طلع من محله ذهب كله كله كذب، انت عم بكذب. لا بارون، لا بارون عم بكذب يا لا بارون، لا ابوك يزبزل عليكي بارون. شو خيو؟ يلعن ابوك يزبزل عليكي. عم بزبنا عم بزبنا. يلعن ابوك يزعل، احلفي بامي بالمرة. يلعن امك يزبزل. يلعن امك ولك. بارون انا عم بخلف لك، عم بخلف لك انه هو كلامه سخيف، بخلف لك انا. ايه ايه مصدقه يعني، مصدقه يعني سرق منه شيء؟ منه هو عقوب، من عقوب؟ عقوب منه هو ما سرق شيء، سرق من خرمه. عم يدربك انت شهوتك كله روايح. روح خيي روح، يعطيك العافية. خالص؟ خالص من زمان خالص انت يعني. يعطيك العافية خالص. روح مخل. بروح مخل ما بده.